ايه الاخبار؟ اتمنى تكونوا بخير. النهارده هتكلم عن فعلين مهمين جدا في اللهجة المصرية، ومهمين جدا في كل اللغات بشكل عام. هو الفعل يجي، اللي هو بالانجليزي to come، والفعل يروح اللي هو بالانجليزي to go. الفعلين دول بيلخبطوا ناس كتير في المصري، وفي ناس كتير ما بتعرفش تستخدمهم صح. عشان كده في الفيديو النهاردة هنتكلم عن التصريفات بتاعتهم في الأزمنة المختلفة، وإزاي نستخدمهم صح. أول حاجة الفعل يجي. هو فعل صعب شوية لأن التصريفات بتاعته غريبة شوية، سواء في الماضي أو في المضارع. فهو الفعل ده التصريفات بتاعته في الماضي: أنا جيت، هو جه، هي جت، أنت جيت، أنتي جيتي، هما جم، إحنا جينا. تمام، دي التصريفات بتاعة الفعل في الماضي. يعني ممكن نقول مثال: أنا جيت امبارح البيت متأخر. تمام، أو هي جت الحفلة متأخر، أو هو جه الشغل بدري امبارح. تمام، دي كلها أمثلة في الماضي. في المضارع عندنا مشكلة صغيرة. عادة لما لو عايز تقول أنا دلوقتي باجي، مش بنستخدم المضارع، بنستخدم اسم الفاعل. وأنا عملت فيديو قبل كده كان للمبتدئين عن اسم الفاعل، هتلاقوا اللينك بتاعه في الوصف بتاع الفيديو. يعني مثلا لو عايز اقول بالانجليزي I am coming now، فبقول انا جاي. تمام، بستخدم اسم الفاعل، مش بستخدم التصريف في المضارع. تمام، يعني بقول انا جاي دلوقتي، او لو بنت طبعا بتقول انا جاية. تمام، او احنا جايين. تمام، في الجمع. آه، ف لو عايز تقول ان انت دلوقتي، يعني انت دلوقتي مثلا في الطريق، فبتقول انا جاي. ما ينفعش تقول انا باجي، لان انا باجي دي معناها ان حاجة بتعملها، سواء حاجة بشكل عام او حاجة بتعملها بشكل مستمر. يعني مثلا انا باجي الشغل كل يوم الساعة مثلا 8 الصبح. تمام، هنا أنا بتكلم على حاجة بعملها بشكل مستمر كل يوم، فهنا بستخدم المضارع. طبعا التصريفات في المضارع هي أنا باجي، أنت بتيجي، أنتي بتيجي، هو بيجي، هي بتيجي، هما بيجوا، احنا بنيجي. تمام، ده دي التصريفات بتاعة الفعل يجي في المضارع. يعني مثلا مثال تاني: احنا بنيجي البيت كل يوم الساعة 5 العصر. تمام، مثلا. فده بالنسبة للفعل يجي. بالنسبة للفعل يروح، بيشتغل بنفس
الطريقة، لكن التصريف بتاعه في الماضي هو أنا رحت، أنت رحت، أنتي رحتي، إحنا رحنا، هم راحوا. تمام. آه، فده دي التصريف. مش عارف انا نسيت تصريف منهم او لا. مع ضمير نسيته ولا لا. لكن دي التصريفات بتاعة الفعل يروح. طبعا يروح to go، يعني مثلا هو بيروح المدرسة كل يوم الساعة 7 الصبح. تمام. هنا طبعا في المضارع بنستخدمه لما بنوصف حاجة بتحصل كل يوم أو بتحصل بشكل مستمر. طبعا التصريفات في المضارع هي أنا بروح، أنت بتروح، أنتي بتروحي، هو بيروح، هي بتروح، إحنا بنروح، هما بيروحوا. دي التصريفات بتاعة الفعل يروح في المضارع. بس طبعا لو هنتكلم على حاجة دلوقتي بتحصل دلوقتي، يعني مثلا I am going، تمام، بقول أنا رايح. تمام. أو لو بنت هتقول أنا رايحة، أو إحنا رايحين. يعني مثلا لو حد مثلا ركب تاكسي وعايز يقول مثلا زي بالانجليزي مثلا I am going to جيزة مثلا، فبيقول انا رايح الجيزة. تمام. مش بيقول انا بروح، لان انا بروح معناها ان دي حاجة بتحصل بشكل مستمر او حاجة بشكل عام. دي التصريفات بتاعة الفعل يروح. ويعني أتمنى إنه الفيديو يكون مفيد، لأن في ناس كتير ما بتعرفش تستخدم الفعلين دول، وهم طبعا فعلين مهمين جدا. ولازم تحاول تتمرن على استخدام الفعلين دول بشكل صح، عشان يعني تقدر تتكلم بشكل طبيعي أكتر. أتمنى الفيديو يكون عجبكم، وأشوفكم الحلقة الجاية.